واهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات مرة الاهلاوي. واحنا النهارده هنعرفك مجموعات دوري ابطال افريقيا، وهنقول لك ايه توقعاتنا ليها، ونفس الكلام من مجموعات او لمجموعات الكونفدرالية. خلينا نبتدي بدوري ابطال افريقيا اللي هي البطولة الاقوى، وخلينا نبتدي بالمجموعة واحد في دوري ابطال افريقيا اللي بتتكون من نهضة بركان، نادي بيراميدز، ريفرز يونايتد، نهضة بركان المغربي، ونادي بيراميدز المصري، وريفرز يونايتد، وبورو دايموندز. مجموعة من وجهة نظرنا مجموعة سهلة جدا من وجهة نظرنا، هيتأهل منها بنسبة كبيرة أو بنسبة كبيرة جدا هيتأهل منها، إلا لو حصل بقى مفاجآت نهضة بركان وبيراميدز حامل اللقب الموسم اللي فات. فبنسبة كبيرة هم دول الفرقتين اللي هيتأهلوا من المجموعة الأولى. المجموعة اللي معانا بعد كده والمجموعة رقم 2 في دوري أبطال أفريقيا هي مجموعة كبير أفريقيا وبطل أفريقيا بإذن الله النادي الأهلي. النادي الأهلي معاه في المجموعة يانج أفريكانز التنزاني، ومعاه الجيش الملكي المغربي، ومعاه شبيبة القبائل الجزائري. من وجهة نظرنا دي مجموعة صعبة جدا ومجموعة قوية جدا. طيب توقعاتي ايه للمجموعة دي؟ انا قلت لك ان هي مجموعة صعبة جدا ومجموعة قوية جدا، بس توقعاتي ان اللي هيتأهلوا منها نادي الاهلي ونادي الجيش الملكي المغربي. والمجموعة الثالثة اللي معانا برضه والمجموعة قوية جدا اللي فيها سان داونز الجنوب افريقي، والهلال السوداني، ومولودية الجزائر، وسانتا ايلو لابوبو. من وجهة نظري انا توقعاتي للمجموعة دي اللي هيتأهل منها سان داونز، والفرقة التانية اللي هتتأهل حد من مولودية الجزائر ونادي الهلال السوداني. طيب والمجموعة الرابعة في دوري أبطال أفريقيا والمجموعة الأخيرة في دوري أبطال أفريقيا والمجموعة المتوسطة، المجموعة الرابعة فيها نادي الترجي التونسي، وسيمبا التنزاني، وبيترو أتلتيكو، والملعب المالي. من وجهة نظرنا هي مجموعة متوسطة. مين اللي هيتأهل منها؟ الترجي وسيمبا التنزاني هم الفرقتين اللي هيتأهلوا من المجموعة الرابعة. طيب ودلوقتي هنروح للكونفدرالية وهنروح لمجموعات الكونفدرالية. وأول مجموعة معانا في الكونفدرالية فيها اتحاد العاصمة، وديجيبوبا، وأولمبيك اف سي، وصن بيدرو. توقعاتي للمجموعة دي اتحاد العاصمة اللي هيصعد فيها، وحد من أولمبيك اف سي أو ديجيبوبو دول هما اللي هيصعدوا التاني. لكن كده كده اتحاد العاصمة صاعد في المجموعة دي من وجهة نظرنا، لأن هي مجموعة سهلة جدا بالنسبة لاتحاد العاصمة. طيب والمجموعة التانية معانا في الكونفدرالية اللي فيها شباب بلوزداد الجزائري، وستينومبش الجنوب أفريقي، وإيهتوهو، وسنجادة بلاك ستارز. المجموعة دي مجموعة كويسة جدا برضو، اللي هيتأهل منها من وجهة نظرنا شباب بلوزداد وستينومبش. هما دول الفرقتين اللي هيتأهلوا من المجموعة التانية من وجهة نظرنا في الكونفدرالية. طيب والمجموعة التالتة معانا في الكونفدرالية اللي فيها نادي الوداد اللي معاهم حكيم زياش. من وجهة نظرنا حكيم زياش التلات فرق اللي معاه في المجموعة التانيين دول هياخدهم هيلاعبهم لوحده أصلا. معاه من ياما وفريق اسمه عزام وفريق اسمه نيروبي يونايتد. حرفيا انا من وجهة نظري حكيم زياش هيلعب الفرق دي لوحده، يعني مش محتاج لعيبة الوداد بقيتها تنزل معاه، هو هيلعبهم لوحده كده. طيب ودلوقتي هنخش في المجموعة الرابعة والمجموعة الأخيرة في الكونفدرالية، وهي أقوى مجموعة في الكونفدرالية، اللي فيها نادي الزمالك المصري، ونادي المصري، وكايزر تشيفز الجنوب أفريقي، وزيسكو يونايتد. المجموعة دي من وجهة نظري هي مجموعة قوية جدا، وهي أقوى مجموعة زي ما قلت لك في الكونفدرالية. الفرقتين اللي هيتأهلوا منها من وجهة نظري هما فرقتين من التلاتة دول، نادي كايزر تشيفز ونادي المصري ونادي الزمالك. في فرقتين من دول هيتأهلوا، لكن من وجهة نظرنا زيسكو يونايتد هو أضعف فريق في البطولة دي، وزيسكو يونايتد بنسبة كبيرة هيخرج من دور المجموعات. وبكده أنا خلصت الفيديو بتاعي النهاردة. لو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك واشتراك في قناة الفيسبوك وقناة اليوتيوب، ومتنساش برضو تقولي توقعاتك ايه لكل مجموعة في البطولتين. وسلام.